السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا إخواني المهندسين والمهندسات. النهاردة لقانا في الفيديو رقم 373 في قناة عالم الهندسة المدنية Civil Engineering World، ويعتبر الجزء الثالث في سلسلة سيور ليفت ستيشن لايننج أو تبطين محطات رفع مياه الصرف الصحي. والفيديو ده بعنوان Required Specification أو المواصفات المطلوبة، بحيث ان احنا نختار مواد معينة نقدر نعمل بيها، سواء ان احنا نعمل تبطين للخرسانة لحمايتها من مياه الصرف الصحي، او ان احنا نعمل دهانات ايبوكسية او طبقة دهانات تكون مكافأة للفايبر جلاس. ديت مواصفات من احد مشاريع طبعا، وهي ديت مش الستاندرد، يعني انه زي ما بنقول دايما انه بتختلف على حسب الجهة المالكة للمشروع اللي معاك، الاستشاري اللي معاك، بتختلف من مكان لمكان، ولكن احنا على الاقل بنحط خط على internal of waste water handling chambers, concrete flow diving chambers and wet wells in sanitary waste water. ده بس يعني عنوان لجزء في المواصفة، انه ده خاص بالغرف اللي بيكون فيها مياه الصرف الصحي بالنسبة للمشروع. فهو طالب 3 طبقات من التبطين اللي موجود بالنسبة طبعا بالنسبة لي زي ما قلنا ان في عندنا نظامين، ان احنا هنعمل فايبر جلاس او ان احنا هنعمل دهانات. فبالنسبة للفايبر جلاس في عندنا طبقة برايمر، طبقة اساس. طبقة الاساس تكون عبارة عن مكونين، تكون خالية من المذيبات، ولو انت حابب تخففها على حسب يعني توصيات المادة المصنعة او الشركة المصنعة. ففي عندنا طبقة اساس، وفي عندنا طبقة intermediate coat او طبقة طلاء متوسطة او طبقة متوسطة. fiber glass reinforced epoxy lining system comprising 2 component، يكون فيها مكونين خاليين من المذيبات. 2 coats shall be applied to fully embed a 300 gram per square meter open wave fiberglass mat and a 30 gram per square meter tissue mat on top. ففي عندنا هنا طبقتين، في طبقة من رولات الفايبر جلاس الوزن بالنسبة للمتر المسطح 300 جرام، وفي طبقة تانية أخف على السطح 30 جرام على بالنسبة للمتر المسطح. Chopped fiber glass of equivalent weight per square meter may be used instead of the open wave mat as an alternative. إن أنت ممكن تستخدم ألياف زجاجية غير النوع اللي هو مثلا ذكره ده اللي هو الأوبن ويف، أي نوع مكافئ ليه بحيث أنت تقدر تستخدمه مفيش فيها مشكلة. توب كوت برضو بيكون فيه مكونين خالي من المذيبات، وبتكون طبقة أقل سخانة فيها أو سماكة فيها بتكون 250 مايكرون DFT اللي هي دراي فيلم thickness. وفي النهاية علالك إنه the average total DFT of the lining system shall be 1500 مايكرون. إنه أما تيجي خلاص بعد ما نخلص الشغل كله وتيجي تشوف سماكة التبطين الموجود إنه يكون في حدود 1500 مايكرون كمتوسط. ده مثلا عندنا شكل زي غرفة فيها مياه صرف صحي. فزي ما انت شايف هنا في 5 ملم thickness GRB liner on concrete typical. فسواء ان انت في عندك فايبر جلاس لايننج او GRB لايننج، هما الاثنين. فده عندنا زي ما كنا بنقول دايما انه بنرجع ليه ان احنا نعمل كومباريزن شيت عشان ناخد ابروفال لاحد المواد اللي احنا نقدر نعمل بيها التبطين. هنا زي ما انت شايف material submittal for fiberglass reinforced epoxy lining system for sanitary wastewater industrial pump station. طبعا زي ما قلنا ان احنا ممكن نستخدمه في مياه الصرف الصحي، او حتى ان احنا عندنا محطة رفع للصرف الصناعي. ده طبعا بالنسبة للانتيريور سيرفيس، طبعا من جوه، من بره بيكون فيه نظام عزل مختلف. وبيقول انه بيكون فيه السبيسيفيكيشن اللي عندنا ايه،
السبلاير اللي احنا او الشركه اللي احنا هنجيب منها ايه، السبيسيفيكيشن ريكوايرد ايه، والبروبوزد ماتيريال المواد المقترحه. السبيسيفيكيشن ريكوايرمنت زي ما ده اللي احنا وضحناه في الصوره اللي فاتت، انه في برايمر، في انترميديت، وفي توب كوت. نوضح نفس البرايمر، وده برضو موضوع الفايبر جلاس الرولات، وموضوع التوب كوت قد ايه. بالنسبه للبروبوزد ماتيريال هنا قبل طبقه البرايمر، هو شوف هو هنا واخد البرايمر على اساس انه السطح الخرساني اللي موجود عندك ريبيرت، او ان هو فير سيرفيس، انه مش محتاج اي معالجه. ولكن هنا طبعا عشان في ممكن لسه محتاج، ممكن يكون في تعشيش بسيط، في حاجات ما اتعالجتش، فتقدر تستخدم الماده ديت كسيرفيس ريبير. بعد كده ادى اقتراح لاحد المواد بالنسبه للبرايمر، وهي برضك نفس الفكره، نفس المواصفات. في بالنسبه للانترميديت برضك نفس الفكره، وبالنسبه لطبقه الكود ذكرنا ماتيريال، وان هي نفس الفكره، وطبعا ان بنشوف ان هي هل هي كومبلاي ولا نون كومبلاي. ده بالنسبه للنظام الثاني. يعني بالنسبه لطبقه الدهانات اللي موجوده، هي هنا عندنا برضو نفس المواصفات، البرايمر والانترميديت والتوب كوت. البروبوزال اللي كان موجود انه برضو بالنسبه للسيستم الثاني اللي هو كطبقه دهانات بس، انه هو كبرايمر وفي انترميديت وفي توب كوت. طبعا كان في بالنسبه لطبقه البرايمر في ماده والنيوم ماشيه معاها. بالنسبه لطبقه الانترميديت، طبعا هنا مفيش فيها رولات الفايبر جلاس، هي مجرد ان هي طبقه دهانات، وبيقول ان هي يعني مطابقه تقريبا او بمعدل الرولات الفايبر جلاس والوزن اللي موجود بانها، فبيتم تطبيق الماده الانترميديت اللي موجوده هنا بنفس المعدل، ولكن كانها دهانات وهي مقاومه للكيماويات والاحماض. والتخانه او الطبقه اللي موجوده بتجيبها الانترميديت كوت تقريبا حوالي 350 مايكرون. بالنسبه للتوب كوت هنا نفس الفكره برضك، في ماده بالنسبه للفاينل كوت في ماتيريال بالنسبه للفاينل كوت، وبرضك ان هي بتكون في عندها برضك بتجيب التخانه اللي موجوده 350 مايكرون، وان هي برضك مقاومه للاحماض، وتقدر نستخدمها كبديل لسيستم الفايبر جلاس. اتمنى كده تكون وضح فكره بسيطه انه ازاي بيتم مطابقه المواصفات. بتشوف المواصفات اللي موجوده عندك، وبتشوف المواد المقترحه عندك، وتقدر مثلا تروح لاي شركه زي سيكا او فوسروك او دي سي بي، ايا كان الشركات اللي تقدر تعتمدها عندك في المشروع، وبتشوف عندهم سيستم مطابق للمواصفات ديت، وبتاخده وبتقدمه الاستشاري اللي موجود معاك بحيث ان هو يوافق لك عليه، وبعد كده تبدا تقدر تشتغل بالنظام ده. كده نكون وصلنا لنهايه الفيديو، اتمنى تكون وضحت الفكره. شكرا لحسن استماعكم، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.